السلام عليكم الاخوان، بونجور اتوس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي لي كيدير جميع المجهودات باش يقدر يكون معكم ومع الجروب ديالو. مهم الفيديوهات غادي نبقى نعطلهم عليكم بين 7 8 9 هكاك، هذا دي بقاو يتحطوا باسكو كنخدم مع الناس ديال الجروب ديالي، الجمليات الكينتي ديال العشيه الكوارتي. دونك الا جيت ندير حتى الفيديو كنتبرزط، غادي نتبرزط يعني. اللهم خصني ندير ليه وقت ديالو حتى العشيه. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك كما قلنا غادي نشوفوا الكينتي ديالنا نتاع غدا ان شاء الله لي في ماردي لو 09/02/2021 رينيون ان كورس 44,000 ديال الاورو. اتلي كورس اوروبيان 2950 متر في كانسير مير، غادي تكون 13 بارطون غدا بين قوس. هادو الدراري ديال الجروب فرحانين. مهم غنوريكم الفرحه ديالهم كيفاش. الحمد لله قدرنا نفرحوهم اليوم مالغري ما درنا والو في الكينتي ديال البارح اللي ندويو عليه كما كندويو ديما. دونك هادو هما النويمرات اللي كنت حطيت لكم. ماشي كاين شي وحدين قال لي بغيتي تزلقنا وهادي، وفي الاخر كنا قتلنا الواحد وقتلنا 6 وخلينا 8 ديال النوامر. سي فري كو هاد 8 النوامر هما اللي كانوا عندنا، يعني لعبنا بهم فيهم الخمسة. هذا ديستانسا، هذا ما جاش، هذا تا هو ديستانسا. تسعود ربح مالغري كنا حاطينو يعني 5 9 دوز هو لعبناه. دونك 14 لعبناه. ما داك ال11 ما كانش عندنا كورسه، كانت مخدومه شويه وعقنا بهم. دونك هاد الكينتي كيبقى للنسيان. وغادي نشوفوا الكينتي ديالنا اللي عندنا به الغرض نتاع غدا. قبل ما نشوفوا هاد الكينتي هذا غادي ندخل باش نبارطاجي معكم اللعب ديال الجروب ديال اليوم لي مالغري خسرنا في داك الشيء قدرنا باش نتألقوا في الشيء الاخر. و غادي نبدا لكم بالكوارتي. دونك كوارتي 50 درهم ديال اللعب جوج هو كنا زدناه هنايا. توجور 8 7 6 في لاباس. جا 7 لي طوكار مشى ب50. دونك تعلق جا معاهم هاد الطريز هذا ديزور ديال الكوارتي في 50 درهم ديال اللعب. دونك جي ملي فرينيون ان كورس 4 ب180 درهم. كاين اللي لعبوا ب360، كاين اللي لعبوا اكثر واكثر. يعني اقل حاجه تلعب ب180 درهم في 10 8 6. دونك طابلو بالطوكار ديالو اللي مشى ب20 اللي هو الويت. تعلق تا هو بصحتهم الدراري. يعني هاد اللعبه فيها شي 1200 درهم كالك ديال 180 درهم. هذا جي ملي لعبنا فيه 6 9 6 طار بلونكيت 9 داز تروازيام ب120 درهم خسرنا فيه. دونك جي ملي اخر تا هو شديناه كانت فيه الدراري كيصيفطوا. دونك هاد الجيم لي فرينيون ان كورس ويت لعبنا فيه 9 10 11 دينا 9 11 ولا 10 دار 4 ايام. دونك رجعت فلوس هادشي 236 درهم. هذاك الطويبلو والكوارتي اللي تألقنا فيهم. وبالنسبه للدراري كاين اللي عندي 6 تيرسي ديال العشيه نيت عطيناهم هاد اللعب حيت ما بغاوش يلعبوا 8 طوال. كل لعبوا 8 طوال غيديو البونيسات 4 لي خلصهم مزيان شكون لا وهادي. يعني هما تكاسلوا على هاد الكينتي هذا اللي جاك حل 9 1 4 5. دونك في 8 طوال ما كتبش فرقنا. مي عندي في الدراري اللي يقدر يسد تيرسي يعني من راسو خربق بالنويمرات اللي عطيناهم. عجبني اللعب ديالو مي هنا ما عجبنيش. هنا 6 9 1 5. هنا كان عليه يعاود الواحد يشد تيرسي 2 مرات وشد معاهم واحد البونيسكات. دونك هاني الله وبصحة. و يعني هكا بارطاجينا معكم اللعب ديال الجروب. كاين اللي كيخدم دماغو ويزيد شي حاجه وكيقدر يتخلص، كاين اللي كيلعب داكشي اللي عطيناه وكيتخلص يعني بصحته بصحه الجميع.
دونك الهدف ديالنا هو الكينتي ديال غدا اللي غندوزوه معكم بالزربه ان شاء الله. ما غاديش نقيد لكم هنا، يعني غيكون اختلاف، غندير علامه باش بنادم يتفرج في الفيديو. غنقيدهم عندي هنا فافوري اوتسايدر طوكار وحتى عاوتاني نتكلموا عليه. دونك on commence هاد الكينتي par le numéro 1 Bosco de Gauthier. Donc l'entraîneur c'est Senglen, Hangar de 10 ans, 2900 يعني المسافة عندهم 2925 2925 متر، وكاينة 2950. دونك من الواحد لسبعة ومن 8 ل13 عطيناهم 25 متر. دونك بدينا بهاد الواحد ديال سينغلن، ساتيام، نافيام، تروازيام، دوزيام، سيزيام في المونطي. دونك هاد العود بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 7 5 6، راني قاتلو مقتول. هاد الاكس هي حداه هنا. et on continue avec le numéro 2 c'est Avenir classique. Donc déféré des 4, Hangar de 11 ans, Alexandre l'entraîneur, Lefebvre le driver, 0 9e 0 7e 3e 4e 5e في لا ميوزيك. كيبقى خاسر مع 13 و 7. دونك بالنسبة لي هاد العود هذا حتى هو مشى. Et on continue avec le numéro 3, c'est Ekiango de Nil. Donc l'entraîneur Mouede Bled, le même entraîneur, le même jockey, il n'est pas différé des 4. عنده في لا ميوزيك 6e 7e 8e 0 0 0. دونك كيبقى خاسر مع 6 بالنسبة ليا مور. Et on continue avec le numéro 5, le numéro 4, c'est All Roll. Donc déféré de postérieur, l'entraîneur c'est Niskan, driver Guillermini, عنده distance 5e 7e 6e 3e 5e 2e. دونك بالنسبه لي هاد الكارت كيبقى خاسر مع 5، لقيتو عاوتاني رابح 5 اللي هو عود لا باس به. دونك بالنسبه لي غناخدو لكم ك بروميير طوكار لو نيميرو 4. ما غاديش نقيد، غادي نقولو بوغ لي زيترونجي سي لو نيميرو 4، بوغ المغاربه راه الربعه. دونك من بعد ما خدينا الربعه ك طوكار غنقيدوها عندي هنايا. اون كونتيني افيك لو numéro 5. Donc le numéro 5 c'est Oro des chaînes Diel Hens. Donc le Jean-Pierre Hens l'entraîneur, le driver c'est N Hens، ما عرفتش يكون نيكولا ولا شي حاجه. دونك عنده 2e 0 9e 5e 0 7e. بالنسبه لهاد العود كيبقى لا باس به، يقدر غدا يكون معاهم في الكينتي اللي غنعطيوكم فيه 8 ديال النوامر با بليس. دونك فهاداك 8 ان شاء الله غادي يكون الكينتي غدا، وغادي نستفوهم كطوكار اوتسايدر فافوري. دونك احسن تسيف. غادي هاد الخمسه كما قلت لكم كيبقى لا باس به. غادي ناخذ لكم كطوكار حدا الربعه. Et on continue avec le numéro 6, c'est Celtic Commander. Donc l'entraîneur c'est Foucault, le même entraîneur, le même jockey. Donc غنقيد هنا ك دوزيام طوكار le numéro 5 هذا الخمسة. Le numéro 5 ك deuxième طوكار باش تبقاو عاقلين. Donc le numéro 6, l'entraîneur Foucault, le même entraîneur, le même jockey, c'est 5e 0 2e 5e 5e 4e. دونك هاد لو نيميرو 6 كيبقى غالب 13 و خاسر مع 7. 13 من الاحسن الخيول، 7 حتى هو من الاحسن الخيول. مي هاد 6 ملي ضارب 13 غنحترمو على ديك الكورسه وغنحطو ك ميور طوكار هنايا لو نيميرو 6. pour les étrangers c'est le numéro 6. بالنسبه للمغاربه رقم 6 ك طوكار في المرتبه الاولى. et on continue avec le numéro 7, c'est Concerto Guide. Donc déféré des 4, l'entraîneur
et rose, le même entraîneur, le même jockey, عنده premier sixième في المونتي cinquième neuvième. دونك بالنسبة ليا غادي ناخدو لكم كواحد الاوتسايدر موين خصو يتلعب غدا وغنحطوه هنا. دونك ça c'est le numéro 7 concerto guide. العود اللي خديناه كاوتسايدر رقم 7 concerto guide غنقيدو عندي حتى انا. Et on continue avec le numéro 8, c'est Cash des Quillon. Donc l'entraîneur c'est Maurice, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, 9e, 0, 8e, distancé, 6e, 4e, 1er, 3e. بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 13 و 9 ورابح 9 وغادي ناخدو لكم كواحد الاوتسايدر هنا ثالث. Donc ça c'est le numéro 8. Pour les étrangers c'est le numéro 8. بالنسبة للناس المغاربة هذا رقم 8. Le 8 نكتبو عندي تا انا. Et on continue avec le numéro 9. C'est Calejo Delby. Donc l'entraîneur c'est Robot, Jean-Michel Robot. Il n'est pas déféré des 4. Le driver c'est Stefano. Donc distance 0, 8e, 5e, 2e, 4e, 3e. ديجا كيبقى خاسر مع الواحد حنا قاتلينو. دونك هاد 9 حتى هو راه سي مور. Et on continue avec le numéro 10, c'est Django de Bocage. Donc l'entraîneur Maurice, le driver c'est Nevar, 1, 2, 2e, 0, 6e, 1er, 6e, 1er. Donc بالنسبة ليا هاد العود كيبقى كعود مرشح مالغري خاسر مع 13 ضارب 11 ضارب 12. دونك بالنسبة ليا هاد 10 كيبقى كبروميي فافوري. Donc ça c'est le numéro 10. Pour les étrangers c'est le numéro 10 خديناه كأول فافوري. بالنسبة للمغاربة رقم 10 خديناه. Et on continue avec le numéro 11 c'est Alina ولا عندها 11 عام ديفيرا براين دانيت هو براير ديستونسي 7ème ديستونسي 0 ديستونسي 8ème. بالنسبة ليا ديما كديستونسي 10 و 12 كيبقاو احسن منا. دونك انا نقتلها على بغاو يجيبوها وصافي. Et on continue avec le numéro 12 c'est Kalina. Donc déféré des 4 ديال Jean-Michel Bazir, femelle de 7 ans باقا صغيرة غيديها مارتينيز 4ème 6ème 5ème 2ème 1er. دونك كتبقى خاسرة مع 10 مي راها مزيانة صراحة وغادي ناخدو ليكم كواحد الفافوري هنا. Donc le numéro 12 Kalina, ça c'est le numéro 12 Kalina. بالنسبة للناس المغاربة رقم 12 كالينا خديناها ك 3ème favori. Et on continue avec le numéro 13 et terminé هاد الكينتي ديالنا c'est Colonel Bond. Donc déféré des 4. L'entraîneur c'est Ench. Donc غيدير Vercruz عنده premier distance 0 3ème 0. دونك بالنسبة ليا كيبقى خليته باش ندخلو نشوفوه شنو داير. رابح جانجو دي بوسكات اللي عندنا كمرشح 10. دونك رابح الينا ديستانسات معاه. دونك رابح كاش دي شي حاجه واحد العود اخر ما خاسر مع حتى شي واحد في هاد الكينتي. دونك بالنسبه ليا كيبقى كواحد الفافوري اللي جاي ضارب على الكورسه. دونك خديت 12 هنا نقيد عندي داكشي وخديت 13 هنايا. دونك بالنسبه للكينتي ديالنا هاد سا سي لو نيميرو 13 سي لو نيميرو 13. بوغ لي زيترونجي سي لو نيميرو 13. بالنسبه للناس المغاربه رقم 13 هذا كما كتشوفوا 8 د النويمرات اللي خدينا هنايا ويشوفوا 3 فافوري 2 اوتسايدر 3 طوكار. Pour les étrangers, c'est 3 favoris, 2 outsiders, 3 tokars aux vidéos. Bonne chance à tous et merci.
ما تنساوش اللي باقي ما كليك على لاطوش ابوني، يدير ابوني ويفعل الجرس. الله يعاونكم الاخوة.